وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وقام وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فإنها وصية الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن الصلاة، هذه العبادة العظيمة التي فرضها الله علينا 5 مرات في اليوم والليلة وجعلها عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين. لقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. فالصلاة هي التي تميز المسلم عن غيره. أيها الأحبة، إن للصلاة أهمية عظيمة في حياة المسلم، فهي صلة بين العبد وربه، وهي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة. فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. وفي الصلاة راحة للنفوس وطمأنينة في القلوب، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أرحنا بها يا بلال. فالصلاة هي التي ترفع الهموم وتزيل الكروب وتفتح أبواب الرحمة. عباد الله، إن من أوجب الواجبات علينا أن نؤدي الصلاة في أوقاتها وأن نخشع فيها وأن نحافظ على صلاتنا مع الجماعة. فقد قال الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. أيها المسلمون، لنعلم أن الصلاة ليست مجرد حركات نؤديها بلا روح أو خشوع، بل هي عبادة تتطلب منا الإخلاص والحضور الكامل أمام الله سبحانه وتعالى. فلنحرص على أن نكون من أولئك الذين يخشعون في صلاتهم كما وصفهم الله في كتابه العزيز: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فاعلموا يرعاكم الله أني لست أعلمكم فأتحدث فيكم، ولكن من باب ذكر، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فما كان من صواب فمن الله، وما كان من سهو أو خطأ أو نسيان فمن نفسي ومن الشيطان، والله ورسوله منه بريئان، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. نسأل الله العظيم أن يجعلنا وإياكم من المحافظين على الصلاة، وأن يجعلها قرة عيننا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس نصرا تعز به الدين وتعلي به راية الإسلام والمسلمين. اللهم أره الحق حقا وارزقه اتباعه، وأره الباطل